السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شريف أشرف من قناة إنجليزي بالعربي. والنهاردة إن شاء الله ناخد تلخيص وأسئلة على شابتر 5 من رواية A Tale of Two Cities أو قصة مدينتين بعنوان دكتور منات in لندن. فتلخيص شابتر 5 بيقولك دكتور منات in لندن. Mr. Lorry visited دكتور منات at home. مستر لوري راح زار دكتور منات في البيت. He met Miss Pross. مس بروس دي زي ما قلنا قبل كده كانت اللي هي المربية بتاعة لوسي، واللي رعتها السنين اللي كان فيها دكتور منات كلها في السجن. فبقول لك he met Miss Pross، قابل هناك Miss Pross who he admired، اللي كان بيحترمها جدا وبيقدرها ومعجب بيها for her sincere love and care for Lucy، بسبب حبها الكبير جدا ورعايتها للوسي. and دكتور منات، ودكتور منات كمان، يعني كانت بترعى لوسي ودكتور منات يعني. She was a self-denial woman who wanted everyone around her to be happy no matter how tired she was, and she was far better than many ladies who used to come to Tilson's Bank. كانت ست كويسة جدا، وكانت عايزة كل اللي حواليها يبقوا مبسوطين وسعداء، بغض النظر إذا كانت هي تعبانة أو مش تعبانة. لا، ده هي كانت أهم حاجة عندها اللي حواليها، كانت بتهتم باللي حواليها أكتر من نفسها يعني. وكانت كمان أفضل من ستات كتير جدا كانوا بيروحوا تيلسونز بانك، اللي هو بنك تيلسون اللي كان شغال فيه مستر لوري ده. Mr. Lorry knew that Dr. Manette still kept the shoemaking tools, which were suffering reminder. ومستر لوري عرف ان دكتور مانيت كان لسه محتفظ بادوات صناعة الأحذية، لأن زي ما قلنا طبعا لما كان في السجن فقد الذاكرة، وبقى كل اللي شغال إن هو أنا رقم 670 باين وشغال صانع أحذية، مش أكتر من كده. ولما مستر لوري راح عشان يجيبه هو ولوسي، أصر إن هم ياخدوا معاه أدوات صناعة الأحذية دي. فمستر لوري بقى لما راح يزوره عرف إن هو لسه محتفظ بالحاجات دي، والكلام ده طبعا يعتبر ذكرى تعيسة جدا وذكرى حزينة جدا لدكتور مانيت. Miss Bros told him that he kept them because he was afraid to lose his memory again. مس بروس قالت له ان هو محتفظ بادوات الاحذيه ديت، صناعه الاحذيه، لانه كان خايف ان هو يفقد الذاكره تاني. He wanted something to do then. كان يعني بيقول لك لو انا فقدت الذاكره عايز حاجه انشغل بيها يعني. فالحاجات دي انا هسيبها هنا عشان لو فقدت الذاكره انشغل بيها تاني. She told Mr. Lorry that Dr. Manette sometimes relapsed and walked his room up and down restlessly. يعني كانت بتقول ان هو دايما او ساعات بيحصل له انتكاسة، ويفضل رايح جاي في اوضته من غير ما يستريح خالص. Lucy used to walk beside him not to feel that he was alone and didn't talk to him until he became well again. فلوسي لما كانت بتحصل له الحالة دي كانت تفضل رايحة جاية معاه كده في الأوضة من غير ما تتكلم، عشان بس تحسسه ان هو مش لوحده، وتفضل جنبه كده راحة جاية في الأوضة طول الليل لحد ما يبدأ يتحسن تاني ويفوق تاني يعني. مستر لوري had dinner with دكتور مانيت and لوسي. مستر لوري قعد بقى اتعشى مع دكتور مانيت ولوسي. دارني came to see مستر مانيت، وتشارلز دارني جه عشان يزور دكتور مانيت. During their conversation، وأثناء المحادثة بتاعتهم، دارني told them of a story of an old man. دارني اللي هو تشارلز دارني حكى لهم قصة راجل عجوز. دارني heard while he was in prison as that old man wrote the dig in his cell. قال لهم ان انا لما كنت في السجن في راجل عجوز كان قبلي في الزنزانة يعني، كان كاتب كلمة دج، احفر في الزنزانة بتاعته. when they dug the floor after his death، ولما فحروا في الزنزانة ديت بعد ما مات، they found remains of a leather bag and ashes of some paper. لقوا بقايا شنطة جلد وبعض الأوراق المتهالكة يعني. The story affected دكتور منيت so much. القصة دي أثرت على دكتور منيت جدا that he was about to faint as it reminded him of himself when he was in prison. لأن القصة دي فكرته بنفسه أيام ما كان في السجن، فطبعا الموضوع أثر عليه جامد قوي. كارتون came to visit دكتور منيت too. كارتون هو كمان جه عشان يزور دكتور منيت. There was a coming storm، وكان في عاصفة قادمة، في حاجة هتحصل تأثر في الأحداث يعني. فشوية أسئلة بقى بيقولك what job did دكتور مانيت do in London. دكتور مانيت كان شغال إيه في لندن؟ دكتور مانيت worked as a doctor and practiced his old scientific experiments, so he regained his reputation and earned much money as he desired.
دكتور مانيت كان شغال دكتور وبدأ يعمل تجارب علمية تاني، فبدأ إن هو يستعيد سمعته ويعمل فلوس زي ما كان نفسه يعمل. In spite of being a servant, Miss Pross was not less than any fine ladies. Illustrate. اشرح لي يا سيدي ازاي إن ميس بروس مع إنها كانت خادمة بقولك إنها كانت أحسن من ناس كتير جدا أو أحسن من ستات كتير جدا. Mr. Pross was a kind self-denial woman. كانت ست نكرة لذاتها زي ما قلنا وكانت طيبة جدا. who gave love and happiness to all people around her. كانت بتوزع حب وسعادة على كل الناس اللي حواليها. she loved Lucy and brought her as her own daughter. كانت بتحب لوسي جدا وربطها وكبرتها كأنها بنتها. she loved دكتور مانيت وحبت كمان دكتور مانيت and looked after him واهتمت بيه ورعاته يعني. she never knew hatred as she always loved her brother who stole her money and never asked about her. وكمان عمرها ما عرفت يعني ايه الكره يعني واللي يدللك على كده ان هي فضلت تحب اخوها اللي سرق فلوسها وهرب وعمره ما سأل عليها كمان ومع ذلك ما كرهتوش يعني. Why did Dr. Manette keep the shoemaking tools؟ ليه دكتور مانيت كان محتفظ بأدوات صناعة الأحذية؟ هنقول طبعا the shoemaking tools were Dr. Manette's only friends in his cell for 18 years. أدوات صناعة الأحذية دي كانت هي الحاجة الوحيدة اللي كانت معاه أو فضلت معاه لمدة 18 سنة في السجن. دكتور مانيت kept them because he was afraid to lose his memory once more, so he wanted to find something to do. دكتور مانيك كمان احتفظ بيهم لأنه كان خايف إن هو يفقد الذاكرة تاني، ويعني قال لك لما أفقد الذاكرة ألاقي حاجة أقدر أعملها يعني في الفترة دي. What did Dr. Manette do when he relapsed? How did Lucy help him? ايه اللي دكتور مانيت كان بيعمله لما كان بيحصل له الانتكاسة ولوسي كانت بتساعده ازاي؟ هنقول طبعا دكتور مانيت sometimes relapsed and walked his room up and down restlessly. كان دايما او كان ساعات بيحصل له انتكاسة وكان يفضل رايح جاي في الأوضة بتاعته بلا راحة. Lucy used to walk beside him not to feel that he was alone and didn't talk to him until he became well again. فلوسي كانت بتساعده ان هي تفضل رايحة جاية معاه في الأوضة زي ما قلنا وما بتتكلمش لحد ما يبدأ يستعيد عافيته تاني ويفوق تاني. What was the echo in Dr. Manette's house؟ ايه اللي كان في بيت دكتور مانيت؟ At one corner of one of the rooms at Dr. Manette's house a sound of echoes of footsteps was heard. كان في صوت وقع آثار أقدام كده ممكن تسمعه. The writer might use that echo as a symbol to represent the idea that new people were going to join that family. فممكن يكون الكاتب استخدم الإيكو ده عشان يقول لنا إن في ناس جديدة هتنضم للعيلة. and that referred to Darny who was going to marry Lucy. وكمان كإشارة لدارني اللي هيجوز لوسي. The writer might use that echo to represent echo اللي هو صدى الصوت يعني to represent that the footsteps of people in France. وممكن كمان يكون قصده إسقاطة على صوت الناس اللي بتعاني في فرنسا who were moving towards their revolution اللي كانوا بيتحركوا عشان يعملوا الثورة بتاعتهم. How did the writer symbolize the storm؟ الرايتر او الكاتب ازاي عمل لنا ترميز للعاصفة دي؟ قالك it represented the French Revolution which was certainly approaching. بتعبر عن الثورة الفرنسية اللي كانت على وشك الحدوث. How did Darny unintentionally hurt Mr. Manette؟ ازاي دارني بدون قصد أذى دكتور مانيت؟ دارني told دكتور مانيت of a story of an old man. حكى له قصة راجل عجوز. Darny heard while he was in prison as that old man wrote the dig in his cell. حكى لهم قصة راجل عجوز كان في السجن في الفترة اللي كان فيها دارني في السجن. كان كاتب كلمة دج احفر في الزنزانة بتاعته. ولما الناس حفروا when they dug the floor after his death ولما حفروا الأرض بعد موته they found remains of a leather bag. لقى بقايا شنطة جلد and ashes of some paper وبقايا شوية ورق. The story affected Dr. Manette so much that he was about to faint. والقصة دي أثرت جدا على دكتور مانيت لدرجة إنه كان هيغمى عليه as it reminded him of himself when he was in prison لأنها فكرته بنفسه أيام ما كان في السجن. I wonder that he keeps that reminder of his suffering. أنا بتساءل إزاي يعني يحتفظ ببقايا المعاناة بتاعته دي. طبعا مين؟ مستر لوري كان بيتكلم لمس بروس. فبقول لك these words were said by Mr. Lorry when he saw the tools of making shoes in Dr. Manette's bedroom and was very surprised to see that box there.
مستر لوري اللي قالها لما لقى أدوات صناعة الأحذية موجودة في بيت دكتور مانيت أو في أوضة نوم دكتور مانيت، وكان مستغرب جدا لما شاف الحاجات دي هناك. When Miss Pross appeared suddenly، ولما ميس بروس ظهرت فجأة she told him not to wonder of anything، قالت له ما تستغربش ولا حاجة. They began talking about Lucy and دكتور مانيت، وبدأوا يتكلموا عن لوسي ودكتور مانيت. It's not impressive something I have sat here at an evening and imagined those echoes to be the echoes of all the footsteps that are coming sooner or later into our lives. فبقول أنا مش مستغرب ولا حاجة، أنا بقعد هنا واسمع صوت صدى الصوت بتاع وقع الأقدام ده، وأحس إن في حاجة هتيجي في حياتنا أو في حاجة هتجد في حياتنا قريب أو بعيد. يعني كمان فترة قريبة أو كمان فترة بعيدة، المهم إن في حاجة هتحصل في حياتنا. These words were said by Lucy to Mr. Darney. الكلام ده كانت لوسي اللي قالته لمستر دارني. When they spent the night looking at the rain and seeing people running everywhere in the street looking for shelter from the heavy rain. مس لوسي قالتها لمستر دارني لما كانوا قاعدين بالليل وبيبصوا على المطر وشايفين الناس رايحين جايين في الشارع بيدوروا على أي مكان يقدروا يستخبوا فيه من المطر التقيل. Lucy imagined new people joined her family in future. فلوسي كانت متخيلة إن في ناس جديدة، أو بتتخيل يعني في ناس جديدة هينضموا للعيلة في المستقبل. So did Carton who expected to have more people join him. وكمان سيدني كارتون اللي كان مستني أو عاوز ناس جديدة تنضم له في حياته. I think these echoing refer to footsteps everywhere even France. بتشير لآثار الأقدام أو لأصوات الأقدام في كل مكان حتى في فرنسا. The footsteps of the revolution، أصوات الثورة in France inform the rain about its birth soon. كانت بتبلغ المطر عن إن هي خلاص على وشك الولادة، لأن خلاص يعني إيه الآثار رجلين الثوار بتقول للمطر خلي بالك إحنا هنقرب يعني. Nothing to be done with it. Touch that subject and he instantly changes for the worse. These words were said by Miss Pross about Dr. Manette that he had a bad shot memory as he once got up at night and moved, saw his daughter Lucy walked up and down till he rested. She could comfort him. كانت بتتكلم طبعا ميس بروس، كانت بتتكلم مستر لوري عن دكتور مانيت، وكانت بتكلمه طبعا على الحالة اللي بتجيله لما بيفضل يقوم من النوم ويفضل رايح جاي في الأوضة، ولوسي يا عيني بتحاول تهديه، تفضل رايحة جاية معاه لحد ما يهدى ويقعد. Let me ask you, does the doctor in talking with Lucy even refer to the show making time؟ فبقول لها خليني أسألك سؤال، هل الدكتور أثناء كلامه مع لوسي ذكر لها الفترة اللي كان بيعمل فيها الأحذية دي؟ This question was said by Mr. Lorry to Miss Pross. طبعا كان مستر لوري بيكلم Miss Pross when he visited the lodgings of Mr. دكتور مانيت near Soho Square. كان بيتكلم على أو الحاجات أو الممتلكات بتاعة دكتور مانيت قريب من سوهو سكوير، ده المكان اللي كان فيه بيتهم يعني. Mr. Lorry wondered if Dr. Manette told Miss Pross or his daughter about the cause of his imprisonment. كان بيسألها يا ترى دكتور مانيت حكى لك انتي او لوسي عن سبب سجنه. Miss Pross denied knowing any information about that matter. وميس بروس قالت له ان هي ما تعرفش اي حاجة عن الموضوع ده. طيب الأسئلة بقى بعد كده وانت اللي جاوبها. أول سؤال طبعا قلناه why did Dr. Manette keep his all suffering reminders؟ قلنا طبعا because he was afraid to lose his memory again، لأنه كان خايف يفقد ذاكرته تاني. How did Mr. Lorry think of Miss Pross؟ رأي مستر لوري في مس بروس هنقول طبعا she was a self-denial woman، ست ناكرة للذات and she wanted everyone around her to be happy، وكانت عايزة كل اللي حواليها يكونوا سعداء. How did Dr. Manette sometimes relapse؟ How did Lucy help him؟ برضه السؤال ده موجود فوق ومجاوبينه. How did Darney unintentionally hurt Dr. Manette؟ برضه السؤال ده موجود لسه مجاوبينه دلوقتي، لما قال له حكى له عن الراجل اللي كان مسجون جنبه وكتب كلمة احفر في الزنزانة بتاعته. He keeps anything to remind him of his suffering. طبعا دي مس بروس كانت بتكلم مستر لوري about Dr. Manette. Under stone were found the ashes of some paper as remains
of a leather bag. طبعا ده كان دارني كان بيتكلم عن he was talking about the old man who was in prison، الراجل العجوز اللي كان في السجن. كده يكون خلص شابتر 5. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو حد عنده سؤال يكتبولي في الكومنتس أو ابعتولي على الواتساب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.